كتبدا القصة ديالنا من واحد المحقق فيدرالي اللي سميتو شيدي، كان راكب فواحد السفينة ومع المساعد ديالو تشاك، وهاد تشاك غادي يكون عاد نقلو باش يولي المساعد ديال تيدي، وهادي أول مرة غادي يتلاقى بيه. المهم بداو كيتعرفوا على بعضياتهم وغادي نعرفوا المحادثات اللي دارت بيناتهم بلي تيدي كان مزوج، ولكن غادي يوقع ليه واحد الحريق في الدار وتخنقات فيها مرتو ومات. بجوجهم كانوا غادي لواحد الجزيرة اللي فيها سبيطار، أي واحد حمق ولا خطير على المجتمع غادي تلقاه تما. المهم جاو باش يحققوا في قضية اختفاء ديال واحد المريضة سميتها ريتشل. ملي وصلوا الجزيرة تلاقاو مع رئيس السيكوريتي اللي داهم من السبيطار وصلح لهم النظام ديالو. المهم جهة ألف ديال الرجال وجهة باء ديال العيالات وجهة جيم ديال ستاج الوحشات. هذا ممنوع يدخل لها شي واحد فيهم بلا إذن ديالو هو ولا الدكتور كولي. سلموا الأسلحة ديالهم حيت ممنوع يدخلوا بهم. من بعد مشاو عند الدكتور كولي مدير ديال السبيطار، وهما في الطريق كان تيدي كيشوف المرضى مستغرب من الإشارات اللي كيديروا ليه. تلاقاو بالدكتور كولي اللي قال لهم بلا ريتشل هبط البارح مع ديك الشويه ديال 10 ولا 12 وبلي هي أخطر سجينة هنايا حيت قتلات 3 ديال ولادها وخرقاتهم في البحيرة اللي حدا الدار. واخا هادشي كامل مازال كتقول بلي ولادها باقيين حيين. تيدي غير سمع هاد الهضره وتفكر جوجات ديال الموتى ملي كان في الحرب وطلب كيناد الراس من عند الدكتور. عطاه الدواء وقال ليه بلي هاد الباب ديال الزنزانه ديال ريتشل كان مسدود ومستحيل تخرج منه. ما عرفوش كيفاش شاربات بحال تشقات الارض وكلاتها. المهم مشى تيدي وتشاك يقلبوا بيت ريتشل ولقاو ورقه مخبيه تحت السليته مكتوب فيها القانون 4 شكون هو سباوس. خبوا الورقه من بعد ويقلبوا شنو المقصود منه. واحد شويه مشاو يقلبوا في جهه اخرى من الجزيره مع الرئيس ديال السيكوريتي اللي قال لهم مستحيل تخرج من الجزيره ولا حتى تنزل حتى الماء حيت غادي تموت في البلاصه وما تقدرش تدخل الحفاره حيت عامره بالشوك. ومن الجهه الثانيه مشاو للمناره القديمه اللي كيستعملوها في تصفيه الدم وقال لهم بلا الاساس يقلبوها مزيان وما لقاو فيها والو. من بعد مشاو جلسوا مع الممرضين باش يعرفوا كيفاش شغفلاتهم وهربات. الممرضين قال لهم بلا الدكتور مقابله سميتو شيا ولكن ما غاديش تقدر تحقق معاه دابا حيت هو دابا شاد كونجي. تيدي قال الدكتور نقدروا نعيطوا عليه ولكن الريزو ما كاين حيت كاينه عاصفه. ومن بعد جلسوا يخرقوا قرعات مع الدكتور باش يفوتوا على ريوسهم، ولكن تيدي يسمع الموسيقى فكرته في الحرب العالميه الثانيه والجوجات اللي كان شاف. شويه مشاو خلاهم وخرج مقلق حيت الدكتور مبغاش يعطيه الدواسه ديال الموظفين اللي خدام معاهم باش يحقق فيها. وقال تاك والله ما نزيد الضربه في هاد التحقيق وغدا غادي نمشي نهز شويه غادي نمشي. وبصح مشاو نعساو في البيت ديال الممرضين. تيدي كيحاول يفهم داكشي اللي مكتوب في الورق. قانون 4 شكون هو 67. وملي نعس حلم بمرتو كتقول ليه ما تمشيش من الجزيره ريتشارد باقي كاين هنايا وراه حتى هو هنايا. سولها شكون قالت لي اندروليد. عقلوا على هاد اندروليد اسم مزيان باش تفهموا شكون هو. وقت اللي مشى عند الدكتور كولي وقال ليه بلا بغينا نجلسوا مع المرضى اللي كيعرفوا ريتشارد. جاوبو الدكتور اواه غير بحال حلفتي لا زدتي الضربه هنايا. قال لها تيدي لا غادي نبقى هنايا وما غادي نمشي حتى غادي نلقاه. وفعلا جلسوا مع المرضى. هو المرض جلسوا معاه سميتو بيرلين دخل السبيطار حيت خسر وجه ديال الفرمية من قبل با، ولكن جيدي ما قدرش يصبر عليه. اولا سمي يسولوا على ريتشارد سولوا على اندرولي اللي قالت ليه مرته في الحلمه. المريضه الثانيه سميتها كيرنز دخلت حيت قتلت راجلها بفاس. اي تات ليه فنانتي واش كتقتل باين راجلها شي مضابل وديت حكى العودي يعميك. المهم ملي سولات ديك الدكتور شيان خافت وخلات تشاك تمشي جاب ليها الماء وكتبت لتيدي في المذكره ديالو هرب. وقبل ما تنوض سول على اندروليدي وردات عليه قالت ليه ما عمرني ما سمعت بهاد السميه. ملي خرجوا تشاك سول تيدي شكون هو هاد اندروليدس اللي كتسول عليه كلشي. جاوبو تيدي هذا هو التكنيسيان اللي كان خدام في الدار اللي كنا عايشين فيها، هو اللي بسببه شعلات العافيه في الدار ومات مرات. وعرفتو بغا تحول هنا من بعد ما حرق المدرسه وقتل جوج ديال الناس. وانا جيت نقلب عليه هو ماشي على الريد ماشي باش نقتل حيت انا قتلت بزاف في الحرب. جيت لهنا باش نحقق مع نويز حيت قال لي بيرات السبيطار كيديروا تجارب على بنادم وبغيت نشد عليهم دليل. ما بعد شاك جاوبو قال لي واخا نفترض انت بيرات جيتي لهنايا باش تشد شي دليل عليهم وهما اللي جابوك فهذاك غادي يخليك تخرج. تيدي كاع وقال شاك صافي بركه خاصنا نمشيو من الجزيره في اقرب وقت. ولكن شاف جي سيكوريتي جاو خدام حيت كان الشا وقال لهم تكلموا الدكتوره بغاكم ولكن بدلوا عليكم هاد الحوايج حيتاش فاسدين. فبدلوا حوايجهم ومشاو عند الدكتور لقاو بدا اجتماع وكان كيقول لهم بان الجهه الف وباء فيها 42 مريض والجهه ديال الجيم راه فيها غير 24 مريض يعني في المجموع كاين 66 مريض. تيجي تفكر الورقه ديال ريتشل اللي كانت مكتوبه فيها قانون 4 شكون هو 67 يعني شكون هو المريض 67. وقال الدكتور كوري بان هذا هو التفسير ديال الورقه ديال ريتشل. والدكتور قال ليه صافي برك صافي لقيناها صافي سالينا بلا مابقاش تهد براسك. تيدي مشى عند ريتشل وسولها قولي لي البارح فين كنتي. قالت ليه والو البارح خديت العائله ديالي مشيت ديت لهم الدراري للدار وديت الدراري للمدرسه وبقات كتخربق عليه وكتقول ليه انت راجلي وانا اللي دفنتك وهجمات عليه ولكن الممرضين هدنوها ودا. وفاش تيدي رجع للمكتب ديال الدكتور جا صداع في راسو. الدكتور عطاه واحد الكينه ديال الراس بحال هذيك ديال ديك المره. الناس اللي حلم حتى هو بالجثث ديال الناس اللي كانوا في الحرب ولكن هاد المره بنت فاقش وقالت لي كان خاصك تعتق ماشي غير هكاك. شاف في الحلم اندرو اللي حرق ليه الدار بمرتو وشاف ريتشل ولادها بثلاثه اللي غرقاتهم في الضايا ومراته جات عنده ثاني وقالت ليه فلي اندرو باقي هنا وخاصك تلقاه وتقتلو. فكيف وقع لقى الضو ديال السبيطار طاحوا البيبان اللي كانوا سادين حماق حتى هما تحلوا الدنيا كانت ترونات. جا قال ليها جي بلاصه هاد المال اللي كاين يلا نمشيو نجيبو شي ضرورة على الجناح البلاصه اللي فيها الحماق شي حاجه الهرب.
ودخلوا الجناح على أساس ممرضين، فلقاو السيكوريتي قال لهم ردوا البال، ها البلاصة هنا خطيرة وكاينين مرضى اللي ما مشدودينش وممكن يقتلوك. وطلع سيدي باش يقلب على أندرو ولكن ما لقاش، ولقى جورج نواج اللي قال ليه برا السبيطار كيدير تجارب على المرضى، وقال ليه بلي هادشي كامل مخطط وانت ما غاديش تعرف كيفاش تخرج منه، وهما عارفين عليه كلشي وما غاديش تلقى أندرو اللي حيت هما نقلوه، الا ما لقيتيه في جناح أليف غادي تلقاه في المنارة البلاصة اللي كيديروا فيها تجارب على المرض. فخرج من الجناح جيم وقال تشاك يلاه نمشيو للمنارة باش نفهمو شنو واقع، ولكن كيلقاو الطريق ديال المنارة صعيبة وعامرة بالحفاري، وتشاك كان خايف ينزل فيهم. سيدي قال لي صافي انا غادي نمشي بوحدي وانت بقى غير هنا. وطلعت شي ديال الجبال وحتى كيتلقى المغارف وفيها واحد الدخله، وطلعت هذيك هي الرجال الحقيقيه اللي هربات. فسولها انت قتلتي ولادك؟ قالت ليه لا اصلا ما عنديش الاولاد وما مزوجاش اصلا. قالت ليه هي ماشي مريضه وانما كانت خدامه مع الدكتور كوري في السبيطار، واكتشفات بها هما كيديروا تجارب اللي كتخليهم يتحكموا في الياف العصبيه ديال المرضى باش ما يتقصحوش. وقالت لي بلي ما غاديش تخرج من هنا وغادي يقولوا عليك مصدع، وهاد الحلمات والصداع اللي كيجيك راه من القهوه والماكله اللي كتاكل عندهم في السبيطار، والعمليات اللي كيديروا بلادنا في الراس كتكون في المنار. وقال لي خدام في السبيطار في هادشي وباطو هو الوسيله الوحيده باش تخرج من الجزيره وهما اللي كيتحكموا فيه. يلا في نظرك كادير تخرج. رجع للسبيطار تاني ولقى الدكتور كوري، قال ليه برا الرجال اللي جيتي على قبل راه لقيناه، انت اش باقي كدير هنا؟ قال ليه سيدي واش ماشي شاك صاحبي اللي كان جاي معايا؟ قال ليه الدكتور لا انت جيتي بوحدك ما كان معاك حتى شي حد. مشى هز الكرافطه ديالو وقال مع راسو خاص يمشي نعتق تشاك قبل ما يديروا ليه شي شويه. تلاقى الدكتور اللي كان في السبيطار وكان غادي يعطيه المخدر ولكن عاق بيه ورد عليه، ولقى طونوبيل حط فيها الكرافطه ديالو في الريزيرفوار وشعل فيها العافيه باش تفرقع، وتلهي الناس في السبيطار باش يمشي هو بشويه ليه حتى للمنار. مشى للمناره وضرب العساس سمو وخذ منهم كحله ودخل للمناره وبقى طالع وكيقلب في البيوت حتى طلع لاخر بيت ولقى الدكتور كوري كيتسناه. فالدكتور قال لي هذيك المكحله اللي فرحان بها راه خاويه، اجي جلس حدايا وقول لي شنو خبر ديك الترعيده والحماق اللي كاين؟ سيدي قال لي ديك الترعيده والحماق اللي كيجيني راه من الدويات اللي كتعطيوني في وسط الماكله ياك هادشي اللي كاين. لا ديك الترعيده اللي كتجيك حيت حنا قطعنا ديك الدوار. الحقيقه هي انك انت عامين وانت هنايا وانت هو المريض 67 اللي كتقلب عليه. قال لي سيدي اجي حيد عليا من هاد التخربيق اللي كتقول، فين هو التراك اللي كان معايا؟ فالدكتور قال ليه ما كاين حتى شي حد سميتو تشاك، ونزيدك انت ماشي سيدي انت هو اندروليديس المريض 67 وجيتي لهاد السبيطار هادي عامين حيت درتي جريمه وما غاديش يسامح على راسك واختارتي شخصيه اخرى. اي انت مريض وهادي عامين وحنا كنحاولوا نعاود، والا ما بغيتيش غادي نديروا لك عمليه في الدماغ باش ندمروا ما غاديش تأذي حتى شي حد. وهما جالسين كيهضروا كيدخل تشاك وكيقول لهم السلام عليكم. فاندرو كيقول ليه قول لي شنو واقع هنا واش انت خدام معاهم ولا شنو؟ فقال ليه لا تهتنا اندرو واش ما عقلتيش عليا انا راه الدكتور شيان اللي مسؤول على الحاله ديالك هادي عامين. سيدي قال لهم لا مستحيل نتوما كتكذبوا. فالدكتور كولي قال ليه الا كان داكشي اللي كتقولوا بصح فينا هما التجارب اللي كنديروا على المرضى. فسيدي تعصب عليهم وخد الفردي اللي كان فوق البيرو ولكن طلع مزوق. فشيان قال ليه تيقنا مرات كانت مريضه وكانت باغيه تنتحر وهي اللي غرقات لك ولادك بثلاثه في الدار وانت اخترعتي القصه ديال هاد ريتشر غير باش تنسى. وجاب ليه كل التصاور ديال ولادو بثلاثه اللي قتلاتهم مرته سايمون وهنري، والبنت اللي كان كيحلم بها كل نهار كانت كتقول ليه عتقنا هذيك راه بنته وسميتها ريتشر. ملي فكر بشنو طرا ليه رجعت ليه الذاكره تفكر شنو وقع. فاش رجع للدار لقى مرته كاسه في العلاق اللي حدا الضايه ديال الدار وفاسقه. وفاش قال لها فين هما الدراري قالت ليه الدراري في المدرسه. راه اش كتروني راه المدرسه ما كايناش نهار السبت راه عطله. قالت ليه الدراري كاينين في المدرسه ديالي انا. فاش شاف الضايا لقى جوج ديال ولادو بالثلاث وبقى كيغوت وخرجهم ولكن صافي ماتوا. فمشى ضرب مرته بفردي وبقى كيبكي حداهم بربعه من بعد غيب. وفاش فاق سولو الدكتور كوري شكون نتا؟ قال ليه انا اندروليدس. وعلاش انت هنايا؟ قال ليه انا قتلت مرتي حيت قتلات ولادنا وانا السبب في هادشي كامل حيت كنت عارفه مريضه ودرت عين ميكا واعترفت بكلشي. وفاش نزلوا للسبيطار الدكتور كان جالس معاه. فاندرو قال ليه شوف تشاك خاصنا نخويو لهاد الجزيره حيت هادشي اللي كيوقع فيها خطير. فاش ندور راسو الدكتور قال لي برا ما كايناش فايده وصافي خاصنا نديروا ليه العمليه. انا عارفكم ما فهمتوا والو ولكن غادي نشرح لكم باختصار. اندرو هو اللي داز غير اندرو خلق الشخصيه في وسط من عقله باش ينسى شنو وقع ليه. ملي فهمتوا ما تنساوش واحد لايك وواحد المتابعه. كان معكم فليكسو ان شاء الله.